احنا المعلمات بتوع 30,000 معلم وسابق ال 30,000 معلم لما رحنا النهارده للمحافظ علشان نكلمه على قرار الوزير اللي حصل والتوزيع اللي هم وزعوه لنا. كان الرد منهم ان احنا لا انتوا مش عاجبكم خلاص ارجعوا مكان ما كنتوا. ده اول حاجه. تاني حاجه وكيل الوزاره قال لنا لا انا ماليش دعوه ولازم تروحوا تستلموا لان انا عايزه اسد العجز. لما اتكلمنا مع اللي هو مين حضرتك وكيل الوزاره؟ تمام. قال لنا لا لازم تروحوا وانا هاجي لكم هناك وانا هحل لكم كل المشاكل هناك، بس انتوا روحوا يا اما ترمي يا اما ترمين، واحنا عارفين ان احنا لو رحنا هناك مش هنرجع، لان زمايلنا اللي كانوا راحوا قبل كده راحوا قعدوا 5 و6 سنين هناك. فاحنا لو رحنا مش هنرجع دلوقتي، واحنا عارفين ان احنا مش هنرجع. فلما يقول لنا مثلا انتوا روحوا وهديكم ماده غير مادتكم، طب انا ذنبي ايه اروح اشيل ماده غير مادتي؟ اروح اتحمل مسؤوليه معمل واروح اتحمل مسؤوليه اطفال وانا مش ودي مش مادتي اصلا. فدلوقتي هنعمل ايه؟ يعني احنا عايزين حل، احنا عايزين نتسكن على الاقل في محافظتنا زي ما الوزير قال. مش عايزين اكتر من كده، يعني احنا عايزين ناخد حقنا مش عايزين اكتر من كده.